مساء الخير على كل مشاهدينا وحلقه ويوم جديد من لايف كلينيك. عايزه بس قبل ما ابتدي حلقتي احب انوه ان احنا طبعا فاتحين الخط عندنا، فطبعا اي حد عايز يكلمنا يشارك في حلقتنا يكلمنا على الارقام اللي هتظهر قدام حضراتكم على الشاشه. فاي حد عنده مشكله خاصه بموضوع حلقتنا طبعا هيكلم الدكتور، او خاصه باي مشكله صحيه او طبيه اتعرض لها، او ليه اي مشكله او ليه سابقه يعني سلبيه مثلا مع اي مستشفى او اي جهه صحيه او طبيه، يا ريت طبعا يكلمنا في البرنامج ويعرض شكوته، واحنا هنحاول نصل الى هذه المنظمه او نحاول ان احنا نساعده في حل مشكلته. موضوع حلقتنا النهارده هو عن مرض يمكن بيعاني منه ناس كتيره جدا. احنا دايما كنا بنسمع عنه زمان انه بيصيب دايما كبار السن، انما دلوقتي ابتدى يصيب او مؤخرا طبعا او بقاله كذا سنه بيصيب صغار السن والاطفال ايضا. المرض ده هو مرض السكر او السكري. هنحاول النهارده نتكلم عليه بس من ناحيه تاثيره على العين، فهنشوف الى اي مدى ممكن يكون خطر او بيهدد العين او ممكن يحدث اضطرابات في العين او في النظر. طبعا السكر زي ما احنا عارفين هو مرض بيصيب جسم الانسان وممكن يخليه غير قادر على استخدام او تخزين السكر. هو بيأثر على الاوعيه الدمويه وبيأثر على اعصاب الجسم طبعا بما فيها اعصاب العين. بيأثر على طبعا العين بكل أجزائه، يعني بالجفن، في الشبكية، في القرنية، في العصب البصري. يمكن أكتر جزء هو بيصيبه السكر دايما في العين هي الشبكية، وهنتكلم طبعا في الموضوع ده مع الدكتور اللي هينورنا في تاني فقرة معانا. بس تسمحوا لي قبل ما نبتدي فقرتنا هنستعرض بعض المعلومات الطبية. احنا بنحاول دايما في البرنامج بنركز في كل حواراتنا على أهمية التغذية السليمة. التغذية السليمة واللي هي طبعا بتحتوي على عناصر غذائيه مهمه جدا ومفيده لجسم الانسان، من الفيتامينز، من المعادن، من الحديد وغيرها طبعا من عناصر. ده بيحاول ان هو يكون درع واقي لينا من كتير من الامراض، غير ان هو ايضا بيساعد على كتير من الامراض. من ضمن الاكل او من ضمن المعلومه اللي هنقولها النهارده هو عن الثوم وفوائد الثوم. ناس كتير بتتعامل مع الثوم ان هو من ضمن الاكلات، يعني حاجه بتتحط في الاكل بتدي طعم، بس الثوم هو في الحقيقه مفيد جدا الى درجه ان هو بيقال عليه ان هو مضاد حيوي للجسم، بيقوي جهاز المناعه، يعني ممكن نقول ان هو جهاز مناعي داخل الجسم. من ضمن فوائد الثوم اللي هنتكلم عليها ان في دراسات اشارت ان الثوم اذا تناوله الشخص بشكل دوري ومنتظم فهو بيقوم بخفض ضغط الدم المرتفع والكوليسترول في الدم، بيقوم طبعا بتنظيم مرض السكر وهو هيكون موضوع حلقتنا النهارده في الدم. واثبتت هذه الدراسات ايضا بان الثوم بيقوي جهاز المناعه بشكل جيد. الثوم ايضا بيساعد على نزلات البرد واللي كلنا يعني بنتعرض لها خلال فصل الشتاء او الصيف. البرد طبعا هو من اكثر الامراض انتشارا بين الناس، وهو ايضا من الامراض الاكثر شيوعا اللي بتعالج بالثوم، ولكن لابد من تناول الثوم بانتظام وبشكل دوري زي ما قلنا، لانه بيقوم بتحسين وظائف المناعه في الجسم. واظهرت طبعا هذه الدراسات الاولى بتؤكد هي ان الثوم بيقي من الاصابات بنزلات البرد، وبيقي ايضا ويمنع الجراثيم جيدا، فهو بالتالي جيد جدا ورائع في علاج السعال، وايضا جيد في علاج التهاب الحلق. فيعني يا ريت ناخده اللي هو كانه نوع من انواع السبلمنتس او الفيتامينز، الفيتامينات او المقويات، او اللي هي يعني زي مانع او زي ما قلت في الاول ان هو مضاد حيوي للجسم. طبعا فوائد الثوم مهمه جدا للبشره. كتير مننا عانى من مشكله حب الشباب، وللاسف هو حب الشباب احنا دايما بنشوف ان هو مرتبط بفتره الشباب اللي هي تغيرات الهرمونز واللي هي بنقول عليها تين ايجرز او فتره المراهقه. بس اللي اكتشفناه مؤخرا ان حب الشباب ممكن يستمر او ممكن يصيب في سن الثلاثينات وممكن يوصل للاربعينات او اوائل الاربعينات كمان. فهي طبعا مشكله بيعاني منها ناس كتير وبتكون مؤرقه جدا ليهم وبتعمل لهم مشاكل نفسيه يعني وشكليه. فالثوم ده من احد العوامل اللي ممكن تعالج حب الشباب. هي بتقي طبعا من حب الشباب انما ممكن تعالج، بس هي ما بتعالجش لوحدها، لازم طبعا بيكون مع نظام دوائي معاها. بالنسبه للثوم احنا اتكلمنا ان هو طبعا ليه فوائد كتيره زي ما قلت، فعايزين نحاول ان احنا نحرص على تناول الثوم بشكل جيد، على الاقل مره يعني ممكن يتاخد حبه او حبتين في اليوم
فده بيكون بشكل مهم جدا، بيقي من امراض كتير ويمكن منهم امراض القلب. امراض القلب طبعا لما نقول الثوم بامراض القلب فاكيد يعني ما فيش حد فينا هيقدر يعني يستثنى الثوم ده من نظام حياته. بيوجد طبعا عوامل كتيره بتؤدي في المقام الاول الى اصابه الانسان بامراض القلب، لكن الثوم بيمنع ويتخلص من هذه العوامل. فمن هذه العوامل واشهرها ارتفاع نسبه الكوليسترول في الدم. الكوليسترول نوعين، كوليسترول الدم الحميد والكوليسترول الخبيث. الدم الحميد ده بيحفظه، انما الخبيث طبعا ده بيمنعه تماما من على جدار الشرايين. فعندما قام العلماء بابحاث ودراسات عديده اثبتت بان عند تناول الشخص فصين من الثوم زي ما قلت على الاقل يوميا بتنخفض نسبه الكوليسترول عندهم. طبعا لسه يعني دي نهايه معلوماتنا النهارده وفوائد الثوم، وطبعا هو ليه فوائد عديده جدا، بس اسمحوا لي هنطلع فاصل ونرجع نكمل حوارنا. استنوني بعد الفاصل. سبوت لايت كشاف رايح جاي، بيكتشف ناس بيحبوا الفن ما بين الدراما وبين الاستعراض. بحب السينما، بحب التلفزيون، بستمتع في مصر. ثلاثة بالله العظيم كل اللي بيحصل هنا صادق وحقيقي جدا. كان ايه لما اخي دخل اخوه مستشفى المجانين؟ ما حدش بيعلم حد يبقى نجم، النجم له علامة. ظروف العمل في مصر سواء سينما سواء فيديو سواء مسرح لا تصلح للمعايشه. موافق على الاداء المبالغ فيه ده. هو الموقف يبدو فيه ريحه الابسورد والعبث، لكن في النهايه الرساله وصلت. سبوت لايت مع المخرج سمير العصفوري الاربعاء 12:10 صباحا على نايل لايف. اهلا وسهلا بالساده المشاهدين، حلقه خاصه جدا من برنامجكم اللي بتحبوه شيف ونص. يلا نطبخ شويه اكل حلوين قوي. الحاجات اللي بنعملها سهله وبسيطه. طاجن لسان عصفور باللحم الضاني زي الفل، ننزل بالطماطم. دي الريحه الجميله الحلوه دي. اديني كمان مع الكمون. حمري يا تومه، اذا ما عطستيش تبقى الفته مش مظبوطه. الرز بالخضار المشوي، شوربه البصل الفرنسيه. الرؤيه، الابداع والفن دائما على شاشه النايل لايف مع الشيف المغازي. يوميا 13:00 على نايل لايف. اهلا بكم مع حلقه جديده من الأمسية. البلاغة أن يفهم الكلام. قعدت أشرب على الرصيف وأنا تدوس رجول الناس على دمعي. خطوة من أجل تحرير القصيدة الشعرية العربية. كل ما كان الواحد صادق مع نفسه كل ما وصل إلى مرتبة أعلى من الحب. القصيدة صورة لإحساس الشاعر بالمجتمع في لحظة ما. لا أكتب عن آراء إلا إذا كانت تمكنت مني تمام إنها هي الصواب. الماضي مقدمة الحاضر والحاضر نتيجة الماضي وهكذا. روم حنانك واغفري لفتاك، أواه منك وآه ما أقساك. في الأوقات التالية على مسبير زمان. النهارده اكتر حاجه ملفته في ممنوع الاقتراب واحنا بنبص على البلد. المفروض ان احنا نبدا من حيث انتهى الاخرون. ده في ثورتين يا جماعه حصلوا. كل شيء هيتم بامر ربنا. نحب البلد دي بجد مش بالكلام بقى. طب انتجوا بقى ورينا هتعملوا. هم دول اللي ساعدونا. مشكله اللوائح والقوانين دي في كل حته. انا لو اعرف كده ما كنتش جيت اصلا. ايه اهم اسباب الفشل؟ آفة العمل السياسي عندما يأتي الهواة. كل واحد دايما شايف انه على حق. هيبقى التصدي ازاي؟ يا تمشي عدل يا تمشي عوج. فاحنا ما نعرفش احنا بنتكلم عن ايه. نهائيا اصعب عمليه عملتها في حياتي. احنا بنقدم كل اشكال الفنون. إذا حس بأنه هو ممثل كبير بيعرف. هذه الاعمال التي يجسدها الفن هي التي ستبقى في تاريخ هذه الامه. هنتكلم بصراحه وممنوع الاقتراب. ممنوع الاقتراب الجمعة 9 مساء على نايل لايف. العميد خالد فوزي مدير إدارة التخطيط والتفتيش والبحوث بالإدارة العامة لشرطة ومباحث التموين
يتحدث عن دور مباحث التموين في السيطرة على الأسعار ومراقبة الأسواق ومنع الممارسات الاحتكارية، ويكشف دور وزارة الداخلية في المنافذ المتحركة ومنافذ الأمان، ويتحدث عن حملة مباحث التموين للكشف عن اللحوم الفاسدة في الأسواق، كيف يواجهون مصانع بير السلم لترويج سلع غذائية فاسدة، كيف يستعدون لموسم أعياد الربيع وشم النسيم للتأكد سلامة السلع الغذائية بالأسواق. العميد خالد فوزي مدير إدارة التخطيط والتفتيش والبحوث بالإدارة العامة لشرطة ومباحث التموين، في صفحة جديدة مع أحمد سمير الأربعاء 9 مساء على النايل لايف. خير الديبة قاتل 12 حد سرقة رشاد سعيد أحمد الدراع اليمين لخير. الفلوس اللي سرقناها احنا وكنوزك حالة فيك يا فين؟ مقدم شريف بركات مباحث. مش هتعرف توصل لهم، دي عيال فاقدة زي دود الأرض، لا ليهم صاحب ولا مكان. شنطة فينا الأمانة اللي استأمنتك عليها. السما قرب لك منها حنفي. مراتك مش هترجع لك لو سلمت لهم الفلوس. أنا حنفي لبان. دخلتنا عشة عبين برجلينا. شباب امشي. أحمد دي مش غابة، دي قانون. غدا 11 ليلا على نايل لايف. الو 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 سينما. الو مساء الخير. حلقتنا النهارده عن الاكشن. مين هو اشهر حرامي في السينما المصريه؟ افضل 100 فيلم في قائمه السينما المصريه. احنا بنتكلم عن مهاويس التمثيل. بنتكلم عن النهايات المفتوحه للافلام. سندريلا الشاشه العربيه. فارس السينما المصرية عن أحمد نصر. سيدة الشاشة العربية فاتن حمام. ألو سينما والحلقة الجاية في الأوقات التالية على نايل سينما. رجعنا مشاهدينا بعد الفاصل، وتسمحوا لي نبتدي موضوع حلقتنا النهارده، وهو عن علاقه مرض السكر بمشاكل العين او الاضرار اللي ممكن تحدث في العين. بيسعدني ان يكون معايا دكتور محمود مكاوي، وهو استشاري مشارك طب وجراحه العيون. مساء الخير يا دكتور. مساء النور. اهلا بحضرتك. اهلا بحضرتك. دكتور، قبل ما نتكلم عن العلاقه بين مرض السكر والعين، ممكن نتكلم عن العين بشكل كده تشريحي وتعريف الاجزاء الموجوده في العين بالظبط. تمام. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا خلق لنا العين، واحنا عشان يبقى الموضوع شكله مبسط شويه عملنا زيها بالظبط الكاميرا بتاعت زمان كان فيها عدسه من قدام، ومن ورا الفيلم الحساس مكانه دلوقتي بقى الالكترونيك تشاب او يعني البورده بتاعت الكاميرا. خلاص. لو العدسه فيها اي مشكله الصوره بتطلع مش كويسه بالزبط. وفي نفس الوقت الفيلم الحساس بتاع زمان اللي كان لازم يبقى في اوضه ضلمه يتحمض، ولو شاف النور يتحرق والقصص دي، هو ده بقى الجزء اللي احنا ممكن نتكلم عنه النهارده بالتفصيل شويه، اللي هو الشبكيه بتاعت العين بالظبط. دي اكتر الانسجه او من اكتر الانسجه الحساسه اللي في الجسم. اللي موضوعنا النهارده غالبيته هيبقى عن الموضوع ده. ماشي. ببساطة ربنا خلق لنا العين فيها من بره خالص القرنية، ده الجزء الشفاف الخارجي بتاع العين. جنبها بتبقى حاجة اسمها الصلبة بتاعت العين اللي هو بياض العين، وبعد كده الشطر بتاع الكاميرا
اللي هو القزحيه او الحدقه بتاعه العين، دي اللي بتدي اللون بتاع العين بتاع الناس. يعني حد لون عينيه عسلي، اخضر، ازرق، الكلام ده. تمام. بعد كده بنخش، دي تعتبر الخزانه الاماميه للعين. بعد كده العدسه دي الفاصل ما بين الخزانه الاماميه والخزانه الخلفيه، كانه اوضتين في نفس المكان. الخزانه الخلفيه بيبقى فيها حاجه اسمها الجسم الزجاجي، حاجه زي الجيلي كده ربنا خلقه لنا، بيبقى شفاف، بيحافظ على كرويه العين بحيث ان الاضاءه تيجي من بره تعدي في الجسم الزجاجي لغايه لما توصل للشبكيه بتظبيطه العدسه، بتعمل فوكسنج او يعني بتخلي الصوره واضحه لما بتنزل على الشبكيه. بس تمام. طيب حضرتك لما بيجي للعياده مرضى عندهم مشاكل في الابصار او عندهم مشاكل في العين بسبب السكر، ايه بتبقى اكتر المشاكل او اكتر الاماكن اللي بتصاب من السكر في العين؟ طيب طبعا اختلاف نسبة السكر في الدم، زي ما بتختلف في الدم بتختلف في كل السوائل بتاعة العين المحيطة بعدسة العين. فلو المريض سكره عالي بزيادة، السوائل اللي جنب عدسة العين بتبقى مشبعة بالسكر، بتغير تحدب أو مقاس العدسة الطبيعي بتاعها. يعني ممكن مريض يجي لي يقول لي أنا في أوقات ألاقي الدنيا يعني مزغللة وما بشوفش الشريط اللي تحت بتاع الأخبار في التلفزيون والقصص دي، وأوقات تانية بيبقى نظري 6/6. يعني ممكن في اليوم الواحد يحصل اضطرابات في حدة الإبصار على حسب يعني السكر، يعني على حسب ارتفاعه وانخفاضه أو على حسب بالظبط. بس هي ما بتبقاش على مدار يوم واحد، بتبقى مثلا يومين 3 كده الدنيا مزغلله، يظبط السكر يلاقي الدنيا اتظبطت. أيوة. فتلاقي المريض يقول طب انا محتاج نظاره، طب انا محتاج ايه، وهكذا. فبنقول له لا، يعني في دكاتره زمايلنا كتير بيبقوا ربنا ابتلاهم بالسكر وكده، بيظبطوا السكر لمده 2 3 وبعد كده يعمل النظاره بتاعته. تمام. وبيشوف بيها ساعتها 6/6. اول ما يلاقي النظاره بدات تزغلله يعرف ان السكر بقيله 10 ايام مثلا ولا حاجه متلخبط، يروح يحلل يلاقيه مش متظبط، فيعرف ان هو كان ملخبط في الاكل بقى، الجرعات بتاعته مش بياخدها بانتظام وهكذا. يظبطها يلاقي النظر رجع طبيعي 6/6. تمام. فدي يعني من اشيع الحاجات اللي المرضى بيشتكوا منها، ودي حاجه سهله خالص، بيظبط السكر الدنيا بتتظبط. المأساة بقى اللي بنشوفها كتير جدا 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 حاجه اسمها اعتلال الشبكيه السكري، اللي هو تأثير السكر على شبكيه العين. متهيألي دي اكتر منطقه بتتاثر من السكر في العين كله. بالظبط كده. ابتداء من الجفن لحد كل تفاصيل العين. من الجفن لغايه العصب البصري. اكتر حاجه بتقلقنا في مرضى السكر هي اعتلال الشبكيه. ماشي. السكري. طيب السكر بيعمل ايه؟ السكر باختصار كده بالبلدي بيعمل في الاوعيه الدمويه، طبعا بيأثر على زي ما هو بيأثر على الشبكيه، بيأثر على الاعصاب الطرفيه والكلى. القصه باختصار بيعمل في الاوعيه الدمويه زي الاوعيه الدمويه بتاعتنا دي كانها مواسير، وظيفتها انها توصل الدم لاطراف الجسم كلها. بيعمل فيها زي عوامل التعريه ما بتعمل في المواسير بتاعه الميه عندنا مثلا في الحيطه. بيعمل ايه؟ بيخلي الماسوره بدل ما هي بتوصل الدم من الجزء مثلا ألف للجزء ب، خلاص، بيخليها توصل جزء من الدم كده، وبعد كده ترشح حوالين الماسوره دي او الوعاء الدموي ده. فدي بتبقى من اهم المشاكل، عشان لو الارتشاحات دي جت في مركز الابصار، مركز الابصار ده المسؤول عن رؤيه التفاصيل. تلاقي المريض جاي يقول لي انا ببقى شايف حضرتك جاي من بره، عارف ان اللي جاي قدامي دلوقتي راجل، بس لما تبص في ملامحه ما اعرفش مثلا شفايفه من مناخيره التفاصيل. هي رؤيه التفاصيل بالظبط. خلاص. فالقصه دي بتبقى واقعه منه، وبالذات طبعا لو في العينتين. ده الجزء. طب انا هستاذن الخاص بالشبكيه، هستاذن حضرتك هنكمل حوارنا برضو في النقطه دي، بس معانا تليفون استاذ محمد. الو. الو، مساء الخير يا ناس. مساء الخير. مساء الخير يا دكتور. مساء النور يا فندم. انا عندي ماكيولو ديجنريشن بس كنترول لحد كبير يعني. تمام. وبعدين بحس بعرض انا نظرتي مظبوطه، لما اقرا لمده نص ساعه او ساعه الا ربع، او كمبيوتر ساعه الا ربع، بحس بألم في عيني وحرقان وصداع. فالدكتور قال لي النظاره مظبوطه ما فيهاش مشكله.
فلاقي اسبابه وازاي احافظ على نظري. تمام. اوكي ماشي. في اي سؤال يا دكتور؟ سن حضرتك كام يا فندم؟ انا 62 سنه. ربنا يديك الصحه. 62. اوكي تمام كده. تمام. شكرا استاذ محمد على التليفون. هو قال ان النضاره بتاعته مظبوطه. ده طبعا اشيع سبب ان القصه اللي بيشتكي منها دي. وقال حاجه تانية برضو، قال انه عنده حاجه اسمها ماكيولار ديجنريشن، اللي هو ضمور الى حد ما في مركز الابصار. الماكيولا دي اللي هي مركز الابصار اللي احنا كنا لسه بنتكلم عنه، المسؤول عن رؤيه التفاصيل. ربنا يديله الصحه. طبعا القصه دي بتيجي للمرضى الكبار في السن، فهو عشان كده اول سؤال سالته حضرتك عندك كام سنه. فالحمد لله ما دام الدنيا مظبوطه لدرجه ان هو يعني بيقرا لفترات طويله، وبعد القرايه لفترات طويله بيشتكي من زغلله وصداع والقصص اللي هو بيشتكي منها دي، والنضاره بتاعته مظبوطه. ممكن ببساطه في عندنا مشكله طبعا بتاعه اليومين دول، ان احنا المونيتورز او الشاشات اللي احنا بنتعامل عليها كتير قوي في الوقت بتاعنا. فده ببساطه احنا الطبيعي بتاعنا ان احنا كل لما بنتكلم بنرمش، كل كام ثانيه كده بنرمش. فبتبقى حاجه ملطفه للعين ان احنا نغمض ونفتح بحيث ان احنا نرطب سطح العين. فنصيحتي له ان هو ما يكملش نص ساعه غير لما يركز ان هو يقوم مثلا يغسل وشه شويه. التركيز لفتره طويله في مونيتور ايا كان بقى، موبايل، لابتوب، سكرين بتاع التلفزيون، سينما، مش عارف ايه، الحاجات دي كلها بالذات طبعا مع التقدم في السن وتغيير الفصول بيبقى عندنا نسبه جفاف. فممكن يراجع الطبيب بتاعه. لو عنده مثلا نسبة جفاف ممكن يمشي على قطرات بديلة للدموع، عشان العين باختصار بتنشف لما نفضل مفتحينها كتير. واحنا لما نبقى مركزين في شغل او مثلا فيلم مشوق بنتفرج عليه ولا حاجة، فنسبة البربشة بتاعتنا البلانكينج ريفلكس بتقل. عشان ما حدش بيركز بالظبط كده. انت لما بتبقي مهتمة ومركزة ده يعني طبيعي، يعني حاجة تلقائي بتحصل عادي جدا. وبعدين هيلاقي غالبا الاحساس عنده ان هو مثلا لو حبة هواء ساقعين دخلوا في عينيه وغمض، هيلاقي بقى عينيه بتدمع ولسعة خفيفة وحبة حرقان. ايوه. القصة دي عادة بتيجي من جفاف العين. عايز يحافظ على نظره طبعا يراجع الطبيب بتاعه. في اي مريض بيعاني من ضمور في مركز الابصار، وهو الحمد لله واضح ان القصه عنده جزئيه، عشان ما تتدهورش في مجموعه فيتامينات معينه الطبيب بتاعه يوصفها له. تاني حاجه لو بيدخن لازم يمنع التدخين، عشان اكبر عامل بيأثر على تدهور الضمور بتاع مركز الابصار هو التدخين. بس فهو لو بيدخن يبطل يا ريت. خالص بس عشان يحافظ على تمام. طيب معانا تليفون مدام نجوى. الو. الو. مساء الخير. الو. مساء الخير، اتفضل. الو. مساء الخير. اهلا بحضرتك. ممكن نعلي الصوت بس من فضلك؟ الو. الو. ايوه احنا سامعين حضرتك، اتفضلي. ايوه السلام عليكم. عليكم السلام. انا عاوزه بس اسال الدكتور علشان خاطر والدتي. من فضلك يا دكتور، هي والدتي ممكن نعلي الصوت من عندنا احنا؟ طيب. الو. الو مدام نجوى، ممكن بس تعلي الصوت من فضلك؟ ايوه. انا والدتي عندها 73 سنه. ايوه اتفضلي. ومريضه سكر من سنه 2000، وجات لها جلطه في عينها سنه 2005، ووديناها عند دكاتره كثيره وما كانش في امكانيه ان هم يحلوا لها الماده دي، ما كانش في طب تقدم وقتها. دلوقتي هي عندها حاله عدم اتزان من سنتين، وفي دلوقتي الجلطه اللي كانت في عينها دي بدات تفتح من شهر 6 اللي فات. ما كانتش بتشوف خالص بيها، يعني كانت الصوره مفعصه كده وما كانتش بتشوف بيها، كانت معتمده على العين الثانيه اللي هي سليمه، كانت بتشوف بيها كويس جدا الثانيه. دلوقتي لما الجلطه بتفتح في العين اللي هي كان فيها الجلطه دي، بدات العين الثانيه تضعف، يعني كل ما دي تقوى كل ما الجلطه تفتح الثانيه تروح ناقصه بنفس الدرجه بتاعه الرؤيه. اصبحت دلوقتي ما بتشوفش بالعين السليمه قراءه الشاشه، الكلام اللي على الشاشه،
بقت فلو كده خالص. هي خايفه دلوقتي وطلبوا منها OCT ورحنا وديناها في 5 مستشفيات، الكل قال لها ما ينفعش نعمل OCT طول ما فيه ميه بيضاء في العينين الاثنين. تعمل ايه دلوقتي؟ وبتوع الميه البيضاء مش راضيين يعملوا لها غير لما يشوفوا قاع العين والشبكيه، وعشان هي عندها حساسيه من الفلوريسين مش قادرين يحطوا لها ماده الفلوريسين دي. نعمل ايه من فضلك يا دكتور؟ ازاي نعمل لها المقطعيه دي هي على المركز البصري علشان يقدروا يشوفوا حاله الشبكيه دي فيها ايه؟ علشان بيقولوا لو احنا هنعمل لها عمليه الميه البيضاء ولو كانت الشبكيه فيها اي قطعه واي حاجه هتصاب بالعمى. فاحنا مش عارفين نعمل ايه بصراحه. وهي دلوقتي عندها حاله عدم اتزان بقالها من شهر 6 اللي فاتوا، والعلاجات مش نافعه معاها. من فضلك يا دكتور لو سمحت تقول لي نعمل ايه بالظبط ونقدر نتوجه لمين يعني. مدام نجوى حضرتك اخد رقم حضرتك والمستشفى اللي حضرتك فيها او العياده. تمام. واكون شاكره جدا وليكم جدا وكل عام وانتم طب في سؤال بس يا مدام نجوى. مدام نجوى خليكي معانا من فضلك. اتفضل. في اتحقنت قبل كده في عينيها؟ لا كانوا عاوزين يحقنوها بس قالوا لها النجاح نسبه النجاح نص في المية ولا 1 حتى في المية. تمام. سؤال تاني يعني لو عندك الإجابة بعد كده خافت قالت لا أنا أشوف بعين واحدة وخلاص. طيب مدام نجوى الجلطة قالوا لك الجلطة في شريان ولا انسداد في الوريد؟ في الوريد. طيب شكرا جزيلا. شكرا على تليفون حضرتك والف سلامة على والدتك. طيب زي ما شرحنا من شويه سكر من سنه 2000 ده بقى له زمن. تمام. فاكيد هو طبعا مشاكل كتير. السكر من ضمن الاسباب اللي بتبقى جايه معاها برضو تصلب الشرايين وبيبقى مخلي المريض عرضه لانه يحصل انسداد في الوريد او جلطه في الشريان. القصه اللي هي بتوصفها الحمد لله انسداد في الوريد. انسداد الشريان اللي بيودي الدم للعضو اللي رايح يتغذى، اللي الدم رايح يغذيه. الوريد اللي بياخد الدم بالرواسب بقى والاخراج بتاع العضو ده تاني للقلب. فالحمد لله يعني جايه لها في الوريد. الشريان ده لو كان اتسد غالبا بنقول قدر الله ما شاء فعل ومش هنقدر نعمل حاجه. ما فيش رؤيه خالص او بتبقى بسيطه جدا ولا يمكن تصحيحها الا خلال ساعات قليله جدا من ساعه لما المريض يحصل له الجلطه دي. وغالبا المريض عقبال ما يروح المستشفى بتكون عدت المرحله دي. احنا بنتكلم دلوقتي في انسداد وريد في احدى العينين. وهي بتقول ان الكلام ده كان من زمان ويعني عقبال ما راحت للدكاتره وقالوا لها العلاج عاده المباشر ان احنا بندي حقنه دواء معين بيخش جوه العين بيعالج الارتشاحات الناتجه من انسداد الوريد اللي بتاثر على مركز الابصار. بيبقى مركز الابصار بدل ما هو سمكه كده مثلا بيحصل فيه ارتشاحات زي السفنجه لما تحط فيها ميه بتتنفخ وبتتملي وبتفقد جزء كبير من وظيفتها. هي بتتكلم دلوقتي انها فتحت شويه العين اليمين. هو غالبا بيبقى الوضع ده نسبي عشان العين الثانيه ضعفت فهي حست ان دي نورت شويه. وهي بتقول دلوقتي عندها دايلما ومشكله عويصه ان بدأ يحصل ميه بيضاء في العين السليمه اللي كانت بتشوف بيها كويس. احنا زي ما شرحنا الميه البيضاء دي باختصار عدسه العين اللي ربنا خلقها لنا شفافه بقت لونها ابيض ما بقتش شفافه زي بالظبط لما يبقى عندنا ازاز شفاف وحطينا عليه ورقه بيضاء. فالمريض بيبقى دايما بيشتكي ان انا شايف ستاره بيضاء سحابه ببص من ورا ازاز مصنفر مش ازاز صافي وهكذا. فمشكلتها زي ما هي مش قادره تشوف الدنيا بره احنا برضو مش قادرين نبص جوه على الشبكيه. عشان كده هي طلبت يعني او الدكتور المعالج ليها طلب لها حاجه اسمها OCT اللي هي اشعه مقطعيه لمركز الابصار والشبكيه. بيبين لنا سمك مركز الابصار اخباره ايه، الدنيا ورا عامله ازاي وهكذا. هي مادام بتقول الدكاتره مش عارفين يشوفوا الدنيا ورا فده واضح ان الميه البيضاء وصلت لمرحله كبيره هي لا هي شايفه اللي بره ولا احنا قادرين نشوف اللي جوه. نصيحتي ليها بالظبط نصيحتي ليها احنا بنعمل عمليه الميه البيضاء دي ما بتاخدش 10 دقائق يعني وسهله جدا وان شاء الله ما يبقى لهاش مضاعفات. اهم حاجه انها تبقى
مفحوصه كويس قوي قبل العمليه. وانا ارجح ان احنا طبعا بعد الاطمئنان على ضغط العين وكل حاجه تشمل العين ان احنا ناخد حقنه ماشي، عشان هي مريضه السكر من فتره طويله وحصل لها مضاعفات في العين الثانيه. ناخد الحقن الدوائي اللي هو المفروض كان علاج لانسداد الوريد في العين اليمين، او لو العين كانت اليمين يعني العين الضعيفه، وناخدها على سبيل الوقايه. ليه؟ الحقنه دي بتدينا تقريبا 4 أسابيع، مفعولها 4 أسابيع حمايه من مضاعفات السكر على العين. مشكلتها انها قصيره المفعول، 4 أسابيع بس. فلازم احنا يعني كل شهر يتم الحقن ده لحد ما الحاله تستقر، يا اما نفضل نحقن بس احنا بنكسب ال4 أسابيع دول. ليه؟ تاني يوم العمليه ان شاء الله هنقدر، احنا خلاص شلنا الستاره اللي بتحجب الرؤيه عنها وبتحجب الرؤيه للشبكيه عننا احنا. فتاني يوم العمليه ممكن اعمل لها فحص قاع عين واطمن على الشبكيه واشوف ايه المشاكل اللي في الشبكيه. وطبعا قبل العمليه بنعمل حاجه اسمها سونار، زي بالظبط السونار بتاع البطن، زي السونار اللي بيعملوه السيدات الحوامل على البيبي. احنا ما بنقدرش نشوف البيبي بس بنعمل سونار او موجات فوق صوتيه على البطن، بنشوف بقى البيبي حجمه قد كده بيتحرك، السائل اللي حوالين البيبي وهكذا. دي بتدينا يعني صوره مبدئيه ان البيبي كويس. نفس القصه هنعملها مع السيده، ونعملها سونار على العين، بنشوف من ورا العدسه دي اخبار الخزانه الخلفيه ايه. لو في بعد الشر يعني نزيف بيبان، لو في انفصال شبكي بيبان، لو في اي يعني مشاكل كبيره بتبان. لو مشاكل بسيطه بقى يعني الحاجات بقى في ارتشاح على مركز الابصار ولا لا، الحاجات دي سهله وما تمنعش ابدا ان احنا نعمل العمليه. فنصيحتي ليها ان احنا نعمل عمليه الميه البيضاء الاول بعد الفحص الشامل طبعا، عشان يبتدي تعرف واثناء العمليه واثناء العمليه بالظبط كده زي ما قلتي. واثناء العمليه ناخد الحقنه اللي بتحمينا 4 أسابيع ان شاء الله، وان شاء الله يعني ما يطلعش عندها اي حاجه بعد كده ذات اهميه. تمام. طيب احنا معانا تليفون مدام عليا. السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ازي حضرتك يا دكتور؟ الحمد لله يا فندم. لو سمحت يا دكتور، انا عندي سكر من 17 سنه. الف سلامه يا حضرتك. وفي 2007 عملت عمليتين ميه بيضاء في عينيا الاثنين. تمام. بين العين والثانيه 3 شهور. تمام. وقاع العين سليم ما فيش اي حاجه، فجاه لقيت عيني الشمال قلت الضوء بتاعها، الرؤيه بتاعتها قلت شويه. تمام. فرحت عملت اشعه بالحقن بالصبغه، فقال لي لا ده الدكتور قال لي ده انت عايزه حقن ماده كده معينه مستورده في عينيك الاثنين. عملت في عينيا الاثنين، عملت بالي شهر ومفيش جديد، العين هي الرؤيه هي. فهل الماده اللي اتحقنت دي مستورده؟ قلت له حقن كورتيزون، قال لي لا مالناش دعوه بالكورتيزون، فحقني الماده الثانيه. هل النتيجه بتاعتها بتبان بعد قد ايه؟ وفي معرضه لحقن ثاني ولا لا؟ تمام. التشخيص بتاع حضرتك كان ارتشاحات على مركز الابصار؟ نعم. التشخيص بتاع حضرتك هل كان ارتشاحات على مركز الابصار؟ ما هي مأثره على العين الشمال مش اليمين. ايوه يا فندم، يعني هو قال لحضرتك هنحقن العين عشان عندك ارتشاح على مركز الابصار ولا عشان ايه؟ والله يا دكتور هو قال لي عندك عمليتين في عينيك وعملتهم في يوم واحد، ما قاليش. مش عارفه السبب. تمام مش مشكله خلاص. عايزه بس اشوف النتيجه تبان بعد قد ايه، وهل جبنا يعني الحقنا اكتر من مره ده مش غلط؟ شكرا. لا مش غلط، هرد على حضرتك ان شاء الله. اوكي شكرا مدام عليا وتابعينا. اتفضل. اللي هي بتتكلم عنه، احنا عندنا يعني كذا ماده بنحقنها عشان نعالج ارتشاحات مركز الابصار. استجابه المريض بتختلف من واحد للتاني. زي بالظبط اما الناس بيجي لهم صداع، في واحد بياخد قرص معين من مسكن معين رخيص جدا وبيعمل معاه مفعول رائع جدا من اول قرص. وفي واحد تاني لو استخدم المسكن ده ما يتاثرش خالص والصداع يفضل زي ما هو، يضطر ان هو ياخد واحد تاني. ونفس المريض اللي بيتحسن على الدواء مثلا المسكن ابو مبلغ قليل قوي جدا ده لو اخذ الغالي ممكن ما يستريحش عليه. بالظبط. طيب احنا هنعرف منين كل مريض بيستجيب ليه؟ لا بالتجربه، ما بنعرفهاش من قبلها. خلاص. الحقن مبدئيا الدراسات احدث دراسات عندنا دلوقتي بتقول ان الحقن ممكن يتكرر مره واثنين وثلاثه. لا بالعكس، يعني البروتوكول الطبيعي ان احنا بنحقن 3 حقنات وبعد كده بنتكلم
نشوف ايه الاخبار. طبعا الكلام ده على حسب كميه الارتشاحات اللي على مركز الابصار. في بعض الناس من اول حقنه الدنيا بتبقى كويسه واقول له خلاص احنا مش هنحتاج ان شاء الله حقن تاني، ممكن نزود ليزر، ممكن متابعات وهكذا. ولما الارتشاحات ترجع تاني ساعتها ناخد دوره جديده، ممكن يتحسن ساعتها من اول حقنه برضو، وممكن يحصل له زي ريزيستنس او تعود للماده دي. ساعتها ممكن بعد كذا حقنه، وبتختلف بقى مدارس، يعني في ناس بتقول من بعد 3 حقن، في ناس بتقول من بعد 5 حقن، في ناس بتقول من اول حقنه لو الدنيا ما استجابتش ممكن نغير وهكذا، بتختلف من واحد للتاني. تمام. فرأيي ليها لو القصه عشان ارتشاحات على مركز الابصار اخذت حقنه على حسب الاستجابه، ممكن هي السمك بتاع الشبكيه اتحسن على الاشعاعات اللي هي عملتها، بس هي مش حاسه ان النظر اتحسن بنفس الدرجه. لو السمك اتحسن ونظرها ما اتحسنش لسه ومفيش اي سبب طبي يمنع تحسن النظر، ممكن ناخد حقنه ثانيه مادام بتجيب الاستجابه على الحقنه دي. وممكن ثالثه كمان. خلاص. انا ارجح انها تاخد حقنه كمان لو ارتشاحات الشبكيه لسه كبيره، وبعد كده تعمل اشعه مقطعيه على مركز الابصار نشوف السمك اخباره ايه. لو من الحقنتين ما استجابتش تشفت على نوع علاج حقن تاني. بس. تمام. طيب معانا مدام رؤية. الو، لسه معانا تليفون. الو السلام عليكم. وعليكم السلام. ازي حضرتك يا دكتور؟ تمام. ممكن نعلي الصوت بس من فضلك؟ ايوه انا مع حضرتك. ايوه. انا عندي سكر طبعا وسني 63 سنه. انا عينيا عملت مقطعيه عملت على الشرايين، طلعت كويسه اللي هي بالتلفزيونيه. انا دلوقتي بحس بدبانه رايحه جايه على النضاره. بقالها قد ايه يا فندم؟ بقالي بتاع يعني شهر كده. في عين واحده ولا عينتين؟ لا، عين اليمين. طيب مع الدبانه دي حسيت ان في فلاش زي فلاش الكاميرا كده بيضرب في عينك؟ لا، شعيرات كده زي ما تكون كده حاجه كده زي خيوط بتجري قدامك كده؟ هي دبانه رايحه جايه. تمام. حتى قلت للدكتوره عملت لي تلفزيونيه وبعدين عملت لي مقطعيه، مفيش حاجه، قالت لي كويسه الحمد لله. طيب بقول لها طب الدبانه ايه تنسيها؟ بالظبط كده. ده اللي بنسمعه. خلاص ماشي، هرد على حضرتك. شكرا مدام رؤية على التليفون. دي طبعا يعني شهيره ومؤذيه ومبشعه في كل الاحوال. يعني دي اللي بيسموها الذبابه الطائره. هي ملهاش سن معين، يعني ملهاش علاج تقريبا يا دكتور، غير فعلا زي ما بنسمع انسيها وتعودي عليها. بصي انا عندي 2 هنا مبدئيا. خلاص بتروح وتيجي ولا يعني بقت متلازمه بقى ولا ايه؟ القصه باختصار هو اهم حاجه بس يعني اللي هي عملته انها اول ما تحس بيها تروح للدكتور بتاعها. الدكتوره بتاعتها واضح انها عملت لها فحص قاعين، وكانت برضو يعني عشان تزيد اطمئنان عملت اشعاعات وكده. احنا كل اللي احنا بنقلق منه القصه باختصار ان احنا قلنا في حاجه زي الجيلي اسمها الجسم الزجاجي جوه كره العين. خلاص. في وقت معين هي ساعات مثلا بتيجي بعد خبطه او من غير اي حاجه خالص. ماشي. القصه باختصار ان الجيلي ده بيبقى مبطن كوره العين كلها اللي هي فيها هنا الشبكيه وقدام مثلا العدسه. في وقت معين بيحصل ان الجسم الزجاجي ده بيكش شويه. خلاص. الكلام ده بيحصل اكتر مع التقدم في السن. ماشي. بيكش شويه. احنا دلوقتي انا لما اكون لابس نظاره وعندي كيس بلاستيك شفاف وملزوق على النظاره هحس بيه؟ عمري ما احس بيه، هو شفاف وملزوق. لو انفصل عن النضاره وبقى بيلعب قدامي هلاقي حاجه بتجري قدامي. فساعات بقى بيشتكوا من دبانه صغيره، خيوط، حد يقول لك شبكه عنكبوت بتجري قدامي. خلاص. فعاده ده اللي بيحصل. احنا بنقلق من ايه بقى؟ ان احنا عندنا الجسم الزجاجي ده لما ينفصل عن الشبكيه في نسبه يعني عاده لا تتجاوز 7% من الناس بيبقى فيه التصاقات ما بين الجسم الزجاجي وما بين الشبكيه. وعاده الحاجات دي بتبقى في الاطراف، بتبقى ماسكه قوي. فلما الجسم الزجاجي يفصل عن الشبكيه بيفصل بحته من الشبكيه يقطعها، فبتعمل ثقب او قطع في اطراف الشبكيه. وساعات الكلام ده بيحصل في مركز الابصار، واكيد ما حصلش للحاجه يعني الحمد لله. بيعمل المكان اللي هو حصل فيه تلف ده ما بيقعدش تجديده مثلا، او لا اللي هو مشكله كبيره بقى. ايه اللي بيحصل؟ ان احنا دلوقتي قطع
في الشبكيه. السائل بتاع العين بينزل من تحت الشبكيه يقوم فاصلها عن جدار العين، عن الطبقات اللي بتغذيها، يحصل حاجه اسمها انفصال شبكي. فاحنا عشان كده، عشان ال7% دول، ال93 الباقيين كلهم بيتعمل لهم فحص قاع عين، ونبص على اطراف الشبكيه نطمئن ان مفيش اي قطاعات كانت تصاحب انفصال الجسم الزجاجي عن جدار العين او عن الشبكيه بتاعه العين. تمام. لا قدر الله لقينا قطع، ده مهم جدا ان احنا نلحقه بليزر، نلحمه. زي بالظبط لما يبقى عندك مثلا في الارض عندك باركيه وفي خرم. ايوه. لو الخرم ده سبتيه والميه قعدت تنزل من عليه بيكمل طبعا، بيكمل ويقب وينفصل والباركيه كله يبوظ. لو انت غيرت المربع ده او لحمتي المربع ده خلاص، ده الليزر اللي احنا بنعمله. المشكله دي مش هتمتد والعيان ولا هيحس باي مشكله ان شاء الله بعد كده. وحمينا العيان من انه يحصل له انفصال شبكي اللي هو علاجه الوحيد عمليه جراحيه. بس يعني فهي انا بالنسبه للمدام بقول لها يعني الدنيا كويسه الحمد لله، ما تركزيش مع الدبانه دي والا يعني يعني هتشغل وقتك كتير قوي. انسيها، مش هتظهر قدامك غير مع حركات معينه للعين تناسيها. يعني انا مثلا بتظهر لي لما اكون بشتغل على كمبيوتر الخلفيه بتاعته بيضاء، اوضاع معينه يعني. وممكن تروح يا دكتور لوحدها تقريبا. هي اول ما بتظهر بتبقى كبيره وبعد كده الجسم يبتدي يعني اجزاء منها تتحلل والجسم يمتصها، بس برضو بتفضل نقطه صغنطوطه كده بتحصل انها مع حركه العين بتظهر قدامي وبعد كده مع الجاذبيه الارضيه بتنزل. بس انا لو قعدت بقى ايه اول ما ظهرت قدامي اقوم محرك عيني تاني عشان اشوفها راحت فين، اقوم محرك عيني تالت، فكده مش هشتغل وهقعد ايه مع علاج. دي ممكن تجيب هوس يعني. ما هو بالظبط احنا الهس ده بلاش منه، احنا بنقول للعيان ما ايه ربنا يشفي يا رب. بس يعني تمام. طيب ما احنا معانا استاذ محمد على التليفون صح؟ الو. مساء الخير. مساء الخير يا فندم. اهلا بحضرتك، اتفضل. اهلا بحضرتك. ممكن اكلم الدكتور؟ اتفضل يا فندم. انا من حوالي 2015 اصبت في غمامه بيضاء على الشبكيه على عينيا، ورحت لكذا دكتور وكبار يعني، فما قالوش في فيروس ولا اي حاجه. ادوني علاج، مشيت على القطره اكتر من 15 صنف قطره لما عينيا اتخللت من القطرات لمده سنه. واخيرا رحت معهد ناصر في استشاري هناك، قال لي في فيروس وكتب لي على القطره ثمنها 2 غاليه مش موجوده. جبت البديل بتاعها ب 42 جنيه، فات 3 ازايز وما زال التعب مستمر. فرحت تاني لمعهد ناصر. طبعا القطرات اللي بيحطوها هناك لتوسيع الحدقه بتاع العين من يعني بيحطوا لبعضيهم، طبعا ما تعرفش ده بيحط في عين ده وفي عين ده، فبينقل فيروس تاني. من ساعه ما رحت من بقالي دلوقتي اسبوعين لقيت النظري دلوقتي حرقان في عيني ودموع مستمره، وبرضه في بخار على عيني، يعني عباره عن عينيا اليمين اللي انا كنت بشوف بيها ما بقتش اشوف بيها، ضعيفه جدا، والشمال اساسا كان ضعيفه يعني كويسه، لان انا عامل ليزك وعامل زرع عدسه وميه من مده من حوالي 12 سنه. فايه راي حضرتك؟ وبعدين انا عايز رقم تليفون حضرتك يا دكتور لو سمحت. طيب تمام، حضرتك تخليك معانا على التليفون والكنترول هيدوا لحضرتك نمره الدكتور، بس ممكن الدكتور يسال حضرتك بس. معلش بس حضرتك قلت غيامه على الشبكيه ولا غيامه على القرنيه؟ على انا مش يعني متهيألي شكوى حضرتك دي غيامه على كنت بشوف بيها ما بقتش دلوقتي زي يكون بخار ميه، ما بقدرش اخرج بالليل، في زغلله على عيني. تمام. لا يعني هو التشخيص اللي قالوه لحضرتك في المستشفيات او الدكاتره اللي حضرتك فحصت عندهم، هل كان سحابه على القرنيه او التهاب فيروسي في القرنيه؟ التهاب فيروسي. التهاب فيروسي على القرنيه مش على الشبكيه. لا مش على الشبكيه. وبعدين دلوقتي لما رحت مستشفى الرمد اللي في الساحل، الدكتور قال لي تعرض على دكتور قرنيه. بالظبط كده. هي سحابه على القرنيه. تقريبا كده. حد عرض على حضرتك ان انت تعمل عمليه اسمها ترقيع قرنيه؟ تعرض عليا ان هي تعمل ترقيع قرنيه. تمام ماشي. وحد عرض طيب ليزر سطحي على القرنيه؟
نعم يا فندم. حد عرض على حضرتك قالوا لك ينفع معاك الليزر السطحي لعلاج عتمات القرنيه؟ الليزر قال لي لا ما ينفعش. تمام. شكرا جزيلا. شكرا. بقول لحضرتك يا دكتور انا عايز تليفون حضرتك. خليك معانا والكنترول هيدي لحضرتك النمره. شكرا على تليفونك. تمام. كمامه بيضاء على القرنيه. ما هو الشكوى اللي هو بيوصفها دي مش شبكيه خالص. واضح ان هو جاله التهاب فيروسي على القرنيه، وللاسف يعني الحاجات دي لو ما اتلحقتش بدري واتعالجت صح بتسيب عتامه على القرنيه. احنا اول ما حاجه سنه تشخيص انه ما كانش فيه فيروس، بعد السنه والعلاج القطره اللي ما جابش نتيجه اكتشف ان فيه فيروس. للاسف يعني المريض لما بيلف يعني على كذا مكان يعني مشكله العلاج في الحاجات دي ان لو ما اتلحقش بدري بتسبب عتامه على القرنيه. العتامه اللي على القرنيه دي المفروض ان القرنيه تبقى شفافه زي الازاز بتاع الشباك، لازم يبقى شفاف عشان اقدر ابص من بره. لو حصلت عتامه على حسب سمكها قد ايه واخده جزء كبير يبقى احنا خلاص كده مش هينفع ان حتى نبخرها بالليزر. لازم نعمل حاجه اسمها ترقيع قرنيه، بنشيل القرنيه دي ونجيب قرنيه من حد تاني شفافه ونزرعها، وعمليه بتبقى كبيره وطبعا مكلفه وليها قصه كده. وهل زي نقل الاعضاء بقى هل هتترفض مش هتترفض وهكذا. فواضح المشكله ان هو من الاول بدا ياخد قطرات، وطبعا كل حد يعني بيشوف الفيلم من نصه مش من اوله وهكذا. يعني المفروض حالات زي كده بنوقف كل القطرات وبعدين بناخد عينه من القرنيه نشوف ايه الميكروب بقى اللي مسبب القصه دي. طبعا في اعراض، يعني الفيروس بيجي بمنظر معين، البكتيريا بتيجي بمنظر معين، الطفيليات بتيجي بمنظر معين وهكذا. بس طبعا لما العيان يبقى واخد كذا قطره كذا تشخيص قبل كده ساعات الدنيا بيبقى ايه في مناطق جراي كده ما بينهم. فواضح ان هو للاسف يعني كان في المنطقه دي. فحالات زي كده بنوقف كل العلاجات وناخد عينه من يعني القرنيه او من الميكروب اللي مسبب القصه دي ونحللها، وبتجي لنا النتيجه بتاعه الميكروب سواء بقى فيروس سواء يعني هو الفيروس مش بيتزرع بس بنعرفه بالاكسكلوجن او باستبعاد الحاجات. في تحليل بقى الثلاث حاجات ان هو بقى بكتيريا ان هو فيروس كده ولا فطريات ولا ايه. ده بيبقى علاجهم ايه بقى؟ علاج دوائي مش للميكروب. احنا دلوقتي بنعالج الميكروب وبنقضي عليه تماما. ده لو ما اثرش بقى على القرنيه القرنيه بقى بعدها فيها عتامه. وطبعا يعني لو في الاول ساعات بندي حاجه زي الكورتيزون كده بحيث انها تقلل نسبه حدوث العتامه. بس هو بقى لو جالي في مرحله ان هو خلاص بقى يعني اتعرض عليه العمليه واتعرض عليه الليزر، هو واضح ان هو الميكروب يعني تم التخلص منه بس هو سايب اثره بقى العتامه اللي موجوده. دي الحاجه اللي هي عامله له ازمه في حياته ان هو مش شايف كويس والقصه دي. فعاده بيبقى للاسف الحل الاخير بتاعنا ان احنا نشيل القرنيه المعتمه دي ونزرع مكانها عدسيه يعني قرنيه شفافه. ويعني يا رب ما يبقاش هو محتاج القصه دي ونشوف بقى يعني ليها مضاعفات بقى. ما انا عايزينها بس بالسريع كده عمليه كبيره عمليه كبيره وبتبقى للاسف مكلفه. ومشكلتها في الريجكشن او رفض الجسم. ممكن رفض بالظبط كده. بس بتتعمل ونسبه نجاحها كويسه قوي يعني. بس يا رب. تمام. طيب استاذ عامر معانا. الو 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 مساء الخير. الو حضرتك سامعنا؟ الو الو ايوه يا فندم. اهلا بحضرتك، اتفضل دكتور معاك. حضرتك انا اتفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم. ايوه سامعين حضرتك، اتفضل. ايوه يا دكتور، كان عندي بنتي عندها 4 سنين ونص، واخد بال حضرتك، بعد ما اتولدت ب4 شهور جالها حول في عينيها. تمام. جالها حول في عينيها بعد ما اتولدت ب4 شهور. تمام. هي مولوده طبيعيه. مولوده طبيعيه؟ مولوده طبيعيه. تمام. من 4 شهور بعد 4 شهور جالها حول في عينيها. تمام. فمش عارف، بس مش وراثه اصلا.
معلش نعلي صوتك بس من فضلك، ممكن نعلي؟ بقول لحضرتك مش وراثه، هي مش وراثه. مش وراثه يعني ما فيش حد في العيله عنده حول يعني؟ لا ما فيش حد في العيله عنده حول، لان هي مولوده مع اخوها توأم. هي عندها قد ايه دلوقتي؟ هم توأم وهي اللي جالها كده بس ما فيهاش حاجه. هي عندها عمرها قد ايه دلوقتي؟ 4 سنين؟ عندها 4 سنين ونص هي واخوها، بس هو اخوها ما فيهوش حول في عينيه، هي عندها هي حول. الحول بدأ وهي عمرها قد ايه؟ معلش تاني؟ من 4 شهور. وهي عمرها 4 شهور. وهي عمرها 4 شهور. طب وهي عمرها 4 شهور لغايه دلوقتي عملتوا ايه؟ لا احنا لسه الدكتور بيقول لي هنعمل لها نظاره، اذا ما عملتش عينيها نبقى نعمل لها عمليه. تمام. ولما لبست النضاره وهي لابسه النضاره الحول بيروح؟ ده لسه هتلبسها، قال لو ما عينيها ما تدركش هنضطر نعمل لها عمليه جراحيه. طيب معلش بس يعني هي دلوقتي لاحظتوا الحول؟ وهي عندها 4 شهور. وهي عندها 4 شهور. بدأت تلبس النضاره او بدأت تروح للدكتور دلوقتي؟ ايوه يا فندم. طيب ماشي. والنظر ساعه لما بتلبس النضاره عند الدكتور لما حط لها العدسات قدام العين اللي محوله لما تيجي يا دكتور تكتب يا في الحضانه، لما تيجي بتكتب بالمقلوب. نعم؟ بتكتب بالمقلوب يعني عشان الرؤيه عندها. تمام. لا اسمح لي بس اسالك، العين اللي فيها نسبه الحول دي. طيب معلش التليفون قطع. طيب هو اصل انا كنت فاكره انه حصل، اصل هو قال حصل فجاه، ما حصل فجاه ان 4 شهور. طب ما هو اكيد يعني ده مولود بيه عادي. هو طبعا يعني طب الفتره بقى اللي هي مع فتره عدم العلاج 3 سنين ولا 4 سنين دي، طيب ممكن تعالج بقى الحول الموجود ولا كده الموضوع؟ هو دي مسألة مهمة جدا بالنسبة للأطفال. الأطفال يا جماعة حساسين جدا جدا جدا. احنا احنا ما بنشوفش بعينينا بس، ربنا خلق لنا العين زي بالظبط اللمبة. خلاص العين دي هي اللمبة، طالع منها سلك اللي هو العصب البصري متوصل بشبكة الكهرباء الرئيسية اللي هي المخ. ماشي. العين لو مش سليمة أو ما بتشوفش كويس، الخلايا اللي في المخ اللي احنا بنشوف بيها اللي بتفسر لنا الرؤية هتهمل العين دي لو العين التانية كويسة. خلاص. فقصة ان كان فيه حول وهي عندها 4 شهور كان لازم يتصلح في ساعتها. ليه؟ عشان العين دي مادام حتفة 4 شهور غالبا هتبقى ايه؟ حور محولة لجوه. ماشي. العين دي مش هتشوف زي العين التانية. المخ هيشوف الصورة 2. المخ مش هيفضل معذب نفسه شايف الصورة 2 فترة طويلة. بيعمل ايه؟ بيعمل إهمال للعين. الله ينور عليك. بس وبعد كده العين الكسلانة دي لما نوصل سن معين لو عملنا ايه؟ تصحيح ابصر، زرع عدسات، مش عارف ايه الكلام ده كله، برضه هنجيب الرؤيه الضعيفه بتاعه العين دي. ليه؟ عشان خلايا المخ ما اتكونتش عشان تشوف ال6/6 اللي احنا المفروض نشوفها. فالعمليه ممكن انها تعالج الحول، بس النظر هو اللي ممكن يبقى ضعيف شويه. بالظبط كده. ده الشق اللي ان شاء الله ما نوصلهوش. 4 سنين مش هنيأس، 4 سنين سن كويس، والاطفال يعني بيغفروا لنا اخطائنا. خلاص. بنعمل ايه؟ اولا لازم النظر يتصلح مبدئيا بالنضاره. في طبعا كذا سبب يخلي العين محوله. لو بعدنا الاسباب اللي هي ليها علاقه بالاعصاب وتلف الاعصاب والقصص دي، ان شاء الله غالبا في السن ده ما دام هي ما اتولدتش بيه وبدات عند سن 4 شهور، غالبا بيبقى العين دي مقاسها محتاجه مقاس نضاره. فهنلبس النضاره وهنعمل علاج مكثف لهذه العين عشان نصحصحها من الكسل اللي هي بقى لها 4 سنين اللي 4 شهور فيه. هنعمل ايه؟ هنغطي العين السليمه، ودي بقى وظيفه الاب والام. يعني ربنا يعينهم طبعا، سن 4 سنين ده سن فظيع. نغطي العين السليمه بحيث ان انا لو عندي حصانين بيجروا العربيه، واحد كويس قوي واحد ضعيف قوي، لا انا هريح الكويس قوي واقعد امرن أقوي في الضعيف ده. تمام. بس وربنا يشفيها ان شاء الله. يا رب. يعني وبعض عشان بس ما يعني ما يقلقش لو اتقال له عمليه، احنا بنصلح نسبه الحول لو اتصلحت كلها بالنضاره كان بها. ساعات بيبقى محتاجين ان احنا نصلح بالنضاره وبيبقى في جزء محتاج تدخل جراحي. تمام. واهم حاجه نصحصح العين دي. تمام. دكتور انا بشكر حضرتك جدا، للاسف وقتنا خلص، بس تليفونات ودتنا المواضيع مختلفه يعني خاصه بالعين طبعا، يعني حالات مهمه جدا. حضرتك نورتنا دكتور محمود مكاوي، استشاري مشارك طب وجراحه العيون. حضرتك تنورنا في حلقات تاني ان شاء الله. ومشاهدينا حلقتنا خلصت، تشوفونا بكره فريق عمل جديد مع لايف كلينيك. باي باي.